يا اهلا وسهلا. اهلا فيكي. يلا شامي، رحب فيك على red carpet بيلبورد عربية. يا حبيبة قلبي، يقبرني اللي خلقك. نحن كثير مبسوطين بوجودك، بعرف انه قطعت مسافات من امريكا لتكون معنا اليوم. الحمد لله، مسافات بعيدة كتير، قارات قطعنا لنكون هون اليوم. Yes. ولنشوف هالوجوه الحلوة حبايبي. علاقتك كثير حلوة ببيلبورد، sorry، بعرف انه علاقتك كثير حلوة ببيلبورد، وبعرف انه اليوم انت اكثر فنان مرشح لجوائز، عندك 13 nomination. خبرني قديش هذا الشيء بيسعدك؟ انه كون بهالوقت القصير وبهالسرعة اليوم هون معكم ومرشح ل 13 جائزة، هذا الشيء أكيد بيعني لي وأكيد شيء كتير كبير. إن شاء الله نكون قده وقد المسؤولية يا رب. طب خبرني شوي على tour تبع امريكا، كيف كانت؟ Tour أمريكا موفق الحمد لله، و tour قبله كندا كان كمان موفق الحمد لله، وهلا نحن قطعناه لنجي نحضر هذا الحفل المميز وراجعين على امريكا ان شاء الله. Yes. طيب، بدي اسالك كمان، شو محضر هيك اعمال جديده؟ هلا في عمل جديد بعنوان دكتور، صار لي فتره عم حضره، ان شاء الله هيك لتروق الامور ويصير كل شيء احسن بينزل باقرب وقت. ان شاء الله. شو بتحب تقول للحمادات اللي عم بيحضروك؟ يقبرني الله اللي خلقكم. Thank you so much. حبيبة قلبي. يلا بشوفك جوا. Thank you.